سنتكلم اليوم عن المخترع الحقيقي للكمبيوتر الذي أهمله العالم 50 عامًا، آلان تورنغ. آلان ماتيسون تورنغ كان عالم رياضيات وحاسوب وعالم منطق، فضلاً عن كونه محلل شفرات وفيلسوف وعالم أحياء رياضي. كان تورنغ مؤثراً بشكل كبير في تطوير علم الحاسوب النظري، حيث قدم صياغة رسمية لمفهوم الخوارزمية والحوسبة باستخدام آلة تورنغ، والتي يمكن اعتبارها من بين النماذج الأولى للحواسيب مثلما هي عليه اليوم. ينظر إلى تورنغ على نطاق واسع على أنه أبو علوم الكمبيوتر النظرية والذكاء الاصطناعي. ولد تورنغ في ميدا فالي بالعاصمة لندن، ونشأ في جنوب إنجلترا. تخرج من كينيجز كوليدج في مدينة كامبريدج في تخصصه المفضل الرياضيات. بينما كان زميلا في كامبريدج، نشر آلان دليلا يوضح فيه أن بعض الأسئلة الرياضية البحتة المجاب عليها مسبقا بطريقة من الطرق، وخاصة تلك الأسئلة المجاب عليها بنعم أو لا فقط، هي أسئلة لا يمكن الإجابة عليها أبدا عن طريق الحساب، وتحديدا عن طريق آلة تورنغ. واستمر الزميل في كينيجز كوليدج في إثبات أن ما يعرف في الرياضيات بمسألة التوقف لآلات تورنغ غير قابلة للحساب. حصل آلان في عام 1938 على شهادة الدكتوراه من قسم الرياضيات في جامعة برينستون، ثم عمل خلال الحرب العالمية الثانية في مكاتب الاتصالات الحكومية ومدرسة سيفر في بلتشيلي بارك، وتحديدا في مركز فك الشفرات البريطاني. قاد تورنغ لفترة من الوقت كوخ 8، وهو القسم الذي كان مسؤولا عن تحليل ومحاولة فك الشفرات البحرية الألمانية، بما في ذلك محاولات جادة لفهم طريقة عمل آلة بومب البولندية قبل الحرب، وهي آلة كهروميكانيكية كان بإمكانها إيجاد إعدادات آلة إنجم الآلة التي اعتمد عليها الألمان في التشفير وحماية اتصالاتهم التجارية والدبلوماسية والعسكرية. لعب تورنغ دورا حاسما في فك الرسائل المشفرة التي اعترضها الإنجليز، والتي مكنت الحلفاء من هزيمة دول المحور في العديد من المعارك والاشتباكات الحاسمة، بما في ذلك معركة الأطلسي. عمل تورنغ بعد الحرب العالمية في المختبر الفيزيائي الوطني، حيث صمم محرك الحوسبة الأوتوماتيكي ACE، وهو أحد التصميمات الأولى لما كان يعرف حينها بالحاسوب المخزني للبرامج. انضم تورنغ عام 1948 إلى معمل آلة الحوسبة التابع لماكس نيومان في جامعة فيكتوريا في مانشستر، حيث ساعد في تطوير أجهزة كمبيوتر مانشستر، وأصبح مهتما بعلم الأحياء الرياضي. كتب ورقة بحثية حول الأساس الكيميائي للتشكل الحيوي، كما توسع في تحليل وتفسير التفاعلات الكيميائية المتذبذبة مثل تفاعل بيلوسوف-زابوتينسكي، الذي لوحظ لأول مرة في الستينيات. على الرغم من كل هذه الإنجازات، لم يعترف بآلان تورنغ بشكل رسمي في وطنه خلال حياته، وذلك على اعتبار أن الكثير من عمله كان مشمولا بقانون الأسرار الرسمي. توفي تورنغ في عام 1954، وذلك قبيل 16 يوما من عيد ميلاده 42 بسبب تسمم السيانيد. توصل تحقيق إلى أن موته كان انتحارا، مع ذلك فقد لوحظ أن الدليل الذي اعتمد عليه في التحقيق يتوافق أيضا مع التسمم العرضي. ترك تورنغ في الجانب المقابل إرثا كبيرا في المملكة المتحدة، وحتى باقي دول العالم، وخاصة في المجالات العلمية التي نشط فيها وأحبها، فبنيت تماثيل للرجل، كما سميت العديد من الأماكن والجوائز باسمه، بما في ذلك جائزة سنوية حملت اسمه تخص أفضل الابتكارات في علوم الكمبيوتر. يظهر تورنغ أيضا في الورقة النقدية الحالية من بنك إنجلترا بقيمة 50 جنيها استرلينيا، والتي صدرت بالتزامن مع عيد ميلاده كنوع من الاحتفال به والإشادة بما قدم. اختارته قناة BBC في برنامجها الذي صدر عام 2019 بعنوان الأيقونات، أعظم شخص في القرن العشرين، بالإنجليزية إيكنز The Greatest Person of the 20th Century، كأعظم شخصية عاشت في القرن العشرين حسب تصويت الجمهور. ونتمنى أن ينال الفيديو إعجابكم، واضغط إعجاب وزر اشتراك بالقناة ليصلك كل جديد.